لكم الجديد. Agence مهدي، واحد l'appartement دي رائعه، la finition ديالها رائع. هانتوما كما كتشوفوا البيبان ليتر، شي حاجة اللي ممتازه. هذه la cuisine، équipée، بلاكارات الفوق والتحت. كما كتشوفوا راه كبيرة تبارك الله، فيها balcon، installation ديال ماكينة الصابون ونشوفوا. الجليج ديالها جاي متناسق مع البلاكارات. فيها صالون séjour، هادي كيف ما كتشوفوا en face الصالون séjour. صالون بدي وصالون رومي. نتوما صباغه بلاتينيه. فيها 3 chambres. هي la chambre الاولى، كما كتشوفوا معنا الالوان مفتوحين وزوينين. فيها بلاكار حتى هو بليتر. toilette douche، كما كتشوفوا الجليج ديالو رائع، شي حاجة اللي moderne ماشي بلديه. والبيبان كاملين ليطر خشب مزيان. على ال chambre الثانية، حتى هي كما كتشوفوا فيها اللون زوين. ها la chambre الثالثة كيف ما كتشوفوا حتى هي كبيرة، واللون ديالها ديال الصباغه زوين مفتوح، ماشي شي الوان اللي مغلوقين ولا كيزيدوا الاناره للشقه. وكيف ما عودناكم دائما كنجيبوا لكم الجديد و شي حاجة مزيانه، لا في la finition لا في البناء ديالها. كنتمنى نكونوا عند حسن الظن ونجيبوا دائما الجديد وشي حاجة اللي كتكون في المتناول ديال الزبناء ديالنا.